بعدني دايخة من الفلوكة يمكن. وين بتحبي تعدي؟ بدك هونيك حد الشباك؟ مش هي من شو بتشكي؟ يي يوم عيد ميلادك شرفي. لك راح عن بالي. بس انت كيف عرفت؟ كل عام وانت بخير. شو تتعذب؟ شو حلوين. ما في عذاب. ان شاء الله ايامك كلها حلوة مثل هالوردات. الله يحلي ايامك. بس كيف عرفت انه اليوم عيد ميلادي؟ تتذكري وقت اسعفناكي وكنتي عندنا بالبيت وكنت عم نكوش بالجزدان؟ ايه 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 مزبوط. حلوة ريحتهم. البوالين كمان كتير حلوين. ما شاء الله، هيدا جاتو ولا بناية؟ بس ما قلت لي يعني كيف بعدك متذكر؟ فيك تقولي ذاكرتي قوية أو فيك تقولي سرقتي قلبي، أنت اختاري. ما بعرف، أنت نقي. سرقتي قلبي. حياة، أنا بحبك. إن شاء الله تعجبك. شو حلوة. حب. أنت مش حياة. ها؟ ما فهمت. أنت حياتي. قطع الجاتو. ايه. تفضلوا يا جماعة شاركونا، تفضلوا. كل عام وانت بألف خير. يي بلبل، القرنبيطات اللي وصيتك عليهم بكره بيوصلوا؟ شو؟ القرنبيط ايه بكره بيوصل. على الاكيد؟ عازمة بنات حماية بكره على الغدا، ما بدي خلص بنات حماكي بكره بياكلوا قرنبيط خلص. على الاكيد؟ وحياة طوله لشكيب بكره بيوصل قرنبيط خلص. يا سعاد.